بسم الله الرحمن الرحيم. الآن غادي نبداو في هذا الفيديو نهايات الدوال الأسية. أولا غادي نذكروا بالنهايات الأساسية الخاصة بالدوال الأسية. أولا النهاية الأولى اللي مهمة، نهاية عند زائد ما لا نهاية، إكسبونسيال إكس هي زائد ما لا نهاية. دائما عند زائد ما لا نهاية فالنهاية لإكسبونسيال إكس على إكس هي زائد ما لا نهاية. عند ناقص ما لا نهاية، نهاية إكسبونسيال إكس عند ناقص ما لا نهاية هي الصفر. عند ناقص ما لا نهاية دائما نهاية لإكسبونسيال إكس هي الصفر. ثم النهاية الأخيرة عند الصفر. عند الصفر فالنهاية إكسبونسيال إكس ناقص واحد على إكس يساوي واحد. اليوم غنشوفو أمثلة اللي غادي نحسبو فيها نهايات وغيتبين لنا غادي توضح لنا كيفاش غادي نخدمو هاد النهايات. المرجعية غنبداو بمثال عند زائد ما لا نهاية. مثلا عند زائد ما لا نهاية إكسبونسيال 3 إكس زائد واحد يساوي، دونك كنشوفو ما بداخل الإكسبونسيال، ما بداخل الإكسبونسيال هي 3 إكس زائد واحد. عند زائد ما لا نهاية فهي تؤول إلى زائد ما لا نهاية. إكسبونسيال زائد ما لا نهاية، عند زائد ما لا نهاية غادي نخدمو هادي ما بداخل الإكسبونسيال يؤول زائد ما لا نهاية، إذن فهو زائد ما لا نهاية. النهاية إكسبونسيال ناقص إكس دائما عند زائد ما لا نهاية. شوفوا ما بداخل الإكسبونسيال ليميت ناقص إكس عند زائد ما لا نهاية يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. إذا النهاية اللي عندنا هي هادي ما بداخل الإكسبونسيال يؤول إلى ناقص ما لا نهاية، إذن فالنهاية يساوي صفر. في هذا المثال ممكن نوضع مثلا المتغير نو إكس يساوي ناقص إكس، وبالتالي فعندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية فهذا يستلزم أن غرو إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. إذن نفس النهاية هذه يمكن لي نحسبها هكذا، ليميت إكسبونسيال ناقص إكس يؤول زائد ما لا نهاية، كيتسمى هذا تغيير المتغير ناقص إكس غادي نعوضها بكرون إكس، وهنا كرون إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. إذا حصلت على هذه عندنا ناقص ما لا نهاية إكسبونسيال إكس يساوي صفر. إذا يساوي صفر كنا نخرجوها بهذه الطريقة، يمكن نخرجوها هكذا. مثال آخر، ليميت إكس على إكسبونسيال إكس عند زائد ما لا نهاية. كنلاحظوا على أنها مرتبطة بهذه، إنما هي المقلوب ديالها. إذا غادي نكتبو ليميت عند زائد ما لا نهاية لواحد على إكسبونسيال إكس على إكس. إذا اللي عندي هو واحد على، دونك هذا يؤول إلى ما لا نهاية، دونك عندنا واحد على زائد ما لا نهاية اللي هو صفر. مثال آخر، عند زائد ما لا نهاية دائما إكسبونسيال 2 إكس ناقص إكسبونسيال إكس زائد جوج. هذا يؤول زائد ما لا نهاية، هذا يؤول ناقص ما لا نهاية حيت مضروب في ناقص زائد جوج، دونك زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية شكل غير محدد. هنا كنعملو بأكبر قوة، أكبر قوة عندنا هي إكسبونسيال 2 إكس، واحد ناقص إكسبونسيال إكس على إكسبونسيال 2 إكس زائد جوج على إكسبونسيال 2 إكس. منساوش هنا الليميت النهاية، دونك
هذا يساوي النهاية عند زائد ما لا نهاية. هذه الكتابة هذه النهاية عند زائد ما لا نهاية اكسبونسيال لوز اكس واحد ناقص غنختزلو بواحد هنا اكسبونسيال اكس غتبقى لنا واحد على اكسبونسيال اكس، تبقى تمشي واحد اكسبونسيال من هنا وحده من هنا، غتبقى جوج على اكسبونسيال لوز اكس. هذا يؤول إلى زائد ما لا نهاية، يؤول إلى الصفر، لأنه واحد على ما لا نهاية جوج على ما لا نهاية يؤول إلى الصفر. بقنا ما بداخل الأقواس يؤول إلى واحد في زائد ما لا نهاية، دونك تساوي زائد ما لا نهاية. دائما عند زائد ما لا نهاية اكسبونسيال اكس زائد واحد على اكسبونسيال اكس زائد جوج. هذه كلها تؤول إلى زائد ما لا نهاية، تؤول إلى زائد ما لا نهاية، ما لا نهاية على ما لا نهاية شكل غير محدد. إذن غادي نعملو أكبر حد في البسط وفي المقام. أكبر حد عندنا أولا أكبر أقوى دالة في البسط اكسبونسيال اكس، أقوى دالة في المقام اكسبونسيال اكس. دوك عملنا باكسبونسيال اكس، دونك هنا واحد زائد جوج على اكسبونسيال اكس، نفس الشيء هنا اختزلو. إذا تساوي نهاية عند زائد ما لا نهاية لواحد زائد واحد على اكسبونسيال اكس على واحد زائد جوج على اكسبونسيال اكس. هذا يؤول إلى الصفر، يؤول إلى الصفر، لأنه واحد على ما لا نهاية، عندها ما لا نهاية زائد ما لا نهاية، إذا اكسبونسيال زائد ما لا نهاية يؤول إلى الصفر، دونك واحد. هذا كذلك يؤول إلى الصفر، إذا واحد على واحد دونك يساوي واحد. كنا نلاحظوا على أنه هاد الدالة هذه اللي جينا نحسبوها بناقص ما لا نهاية، نفس الدالة اللي جينا نحسبوها عند ناقص ما لا نهاية اكسبونسيال اكس زائد واحد على اكسبونسيال اكس زائد جوج، كنا نحسبوها مباشرة، فهذه تؤول إلى الصفر عند ناقص ما لا نهاية اكسبونسيال تؤول الصفر. هنا في ناقص ما لا نهاية، هذا يؤول الصفر، هذا يؤول الصفر، دونك فقط بالتعويض فواحد على جوج مباشرة. بينما في زائد ما لا نهاية الشكل فهو غير محدد، وبالتالي يجب حساب النهاية بطريقة أخرى. عند زائد ما لا نهاية لإكسبونسيال واحد على إكس، هنا غادي ناخد واحد على إكس نوضعها على متغير جديد، دوك نضع كرون إكس يساوي واحد على إكس يستلزم تيت إكس واحد على كرون إكس، يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية، يستلزم أن كرون إكس يؤول إلى، قلنا إكس يؤول زائد ما لا نهاية، دوك واحد على زائد ما لا نهاية يؤول الصفر، دونك كرون إكس يؤول إلى الصفر. واحد على زائد ما لا نهاية صفر بقيم موجبة، صفر زائد. هاد النهاية هادي غادي نكتبوها الآن بالمتغير الجديد كرون إكس. كرون إكس يؤول إلى صفر زائد لإكسبونسيال، هذا قلنا هو كرون إكس. إذا تحولت الكتابة الآن إلى نهاية عند الصفر بلس لإكسبونسيال إكس. هنا إكس يمكننا نعوضو بالصفر، إذا إكسبونسيال صفر مباشرة اللي هو واحد. ناخدو نهاية أخرى، مثلا إكس ناخدو عند الصفر، ما شفناش النهاية عند الصفر، دونك غادي ناخدو أمثلة عند الصفر. ناخدو إكسبونسيال إكس ناخدو عند الصفر. عند الصفر إكسبونسيال إكس ناقص واحد على 3 إكس،
هنا بالطبع الشكل عندنا اكسبونسيال اكس ناقص واحد على اكس يساوي واحد، دونك فقط عندنا مضروب في واحد على ثلاثة، دونك النهاية عند الصفر واحد على ثلاثة في اكسبونسيال اكس ناقص واحد على اكس يؤول إلى واحد، هذا يؤول لواحد على ثلاثة، إذا يساوي واحد على ثلاثة. دائما عند الصفر. نشوفو الآن نهاية هاد المرة اكسبونسيال اثنان اكس ناقص واحد على اكس. هنا ما عندناش اكس، عندنا اثنان اكس، دونك بحال هاد المثال غادي نديرو تغيير ديال المتغير، ناخدو كرون اكس يساوي اثنان اكس، دونك هذا يستلزم تيت اكس يساوي اكس على جوج، اكس يؤول الى الصفر، هذا يستلزم كرون اكس يؤول الى الصفر. اذا يمكننا نعوضو الآن. إذا ليميت اكسبونسيال هذا اثنان اكس هو كرون اكس ناقص واحد كتبقى ناقص واحد، بتيت اكس قلنا هي كرون اكس على جوج، هكا. إذا هنا هذا كرون اكس على اثنان، بتيت اكس قلنا هو كرون اكس على اثنان، فقط التعويض كنعوضو كل حاجة بذات كرون اكس، وكرون اكس عندنا يؤول إلى الصفر. دونك كنلاحظو هنا على أنه الشكل اللي مطلوب احنا قربنا ليه، اللي هو اكسبونسيال اكس ناقص واحد على اكس، فقط هنا غادي نضربو في المقلوب دونك غيعطينا جوج، دونك جوج على اكس، دونك جوج على اكس هي هذا يؤول إلى واحد في جوج، دونك يساوي اثنان. نتمنى أن هاد الأمثلة تكون واضحة، وغادي نديرو فيديو أخرى في نهايات الدول الأسية نتطرق فيها لنهايات أخرى لهاد الدول.